دوكا عندنا la fente fermée. لا علينا ديري الطول تاع la fente اللي راكي حابتها، مثلا 20 سنتيم ولا 25 ولا العرض هنا 10 سنتيمتر. درنا 10 سنتيمتر، نروحو نخيطو، نقطعو plutôt، نقطعو، نخلو la valeur de couture. La fente هذه عيطوا لها fente fermée. هذه la fente fermée خارجه نديروها من ال pli creux، c'est un pli creux، هي c'est un pli creux. نخلو حق la fermeture اللي علينا، نخيطو هنايا، نديرو les épingles. Voilà، نجي هنا تانيك نخيط. Voilà، نخيطها. ومن بعد حتكون بهاد الطريقة. ما تنساوش بلي راهي في الكارطه، ياك في الكارط ها هي. تفتح هكذا. هذه كي تفتحيها، واش تفتحيها ما تخافيش، راهي اصلا راهي cachée، يعني مش حتى. Voilà la fente حتكون، ما تنساوش بلي في الكارت، يعني كيما خرجت. ما نقدروش نسميوها fente pli creux؟ Fente fermée ما امس تقدري تقوليها fente pli creux، بصح هي الاسم تاعها المعروفة به fente fermée. Elle est c'est une fente fermée، فهمتي؟ مانيش دايرينها comme un pli creux، انا دايرينها comme une fente. هنا راني غير في ال carte، c'est pour ça معذبني كيما راكم تشوفوا. Voilà، هاي la fente حتكون بهذه الطريقة، تكون مفتوحة، فهمتوا؟ شوفوا كيفاش تكون مفتوحة، fente fermée. ما نقولهاش fente pli creux، هي c'est un pli creux بصح fente fermée. وهذا le vide هذايا هنا تبيكيه ب la machine. تقدري هاد la fente من لهنا، تقدري هاد الجهة ديريها ب une autre couleur، par exemple blanc، ولا تقطعيها ولا وديري une autre couleur. هادي يسموها la fente fermée. Alors طبقوها لي، سيدو طبقوها لي في القماش، بعثوها لي في ال privé، نشوفكم ولا ساجيات. المتابعات تاوعي متربصاتي باينين بلي ساجيات. شوف نتوما المتابعات لا ساجيات، لا لا لا، هاي اخدموها لي وبعثوها لي.